جمهور النادي الاهلي اللي مستني الاهلي ياخد دوري، يا جماعه افقدوا الامل، ارجوكم شيلوا الموضوع من دماغكم، شوفوا اي حاجه تانية تلعبوا فيها. الاهلي ينزلق في التعادل بسبب سيراميكا، الظلم التحكيمي لا ينتهي، عرض مستمر. عارفين المشكله ان احنا مش وحشين، المشكله ان احنا في الماتش ده احنا مش وحشين، المشكله ان احنا في الماتش ده لعبنا، المشكله ان سيراميكا في الماتش ده يعني ما عملش غير كورتين، ومع ذلك سيراميكا ياخد نقطتين على الجاهز. الاهلي لعب ماتش مش وحش خالص يعني. احنا بعد كده لازم نلعب في استاد القاهره، انا ما اعرفش احنا ليه بنلعب في استاد السلام، يعني مش عارف احنا ليه بنوزن. بصوا، هو نظريا قياسات الاستاد تبان واحده، ده 105 في 68 عرض، وده 105 في 68 عرض على حسب الانترنت والمعلومات على الانترنت، لكن عمليا لا، مش صح. لما بتلعب في استاد القاهره الملعب بيبقى مفتوح اكتر، الفرق اللي بتحاول تعمل تكتل دفاعي ما بتعرفش تعمل تكتل دفاعي اكتر. كمان في حاجه غريبه،